هذا الربا والسواقي في ضلوعي تنهدات شوادي، إنما من أنا وليس بكفي مدفع، والتراب بعض امتدادي. ربما كنت فارسا لست أدري، قبل بدء المجال مات جوادي. العصافير في عروقي جياع، العصافير في عروقي جياع، والدوالي والقمح في كل وادي، في حقولي ما في سواها، ولكن باعت الأرض في شراء السماد. العصافير في عروقي جياع، والدوالي والقمح في كل وادي. العصافير في عروقي جياع، والدوالي والقمح في كل وادي. في حقولي ما في سواها، ولكن باعت الأرض في شراء السمادي. 17 عاما على رحيل أيقونة الجمهورية، شاعر اليمن ورائه العظيم عبد الله البردوني. تأتي هذه الذكرى التي يحضر فيها البردوني في وجدان اليمنيين أكثر من أي وقت مضى في هذا الوقت العصيب الذي يمر به الوطن النازف، وقد أصبحت قصائده شغل المثقفين على اختلاف توجهاتهم ومحط حيرتهم بأسئلتها وإجاباتها معا. وقد مثلت قصائده برزخا يسبقهم إلى استقراء مجريات الأحداث ومستقبل بلاد يوشك أن يضيع. فقد اختزل البردوني أوجاع اليمنيين وشتاتهم في هذه اللحظة الحرجة من تاريخهم الموجوع، وكأنه يقرأ ما سيكون. دمنا يهمي على أوتارنا، ونغني للأمان بانفعال، مرة أحزاننا لكنها يا عذاب الصبر أحزان الرجال. نبلع الأحجار ندما، إنما نعزف الأشواق تشدو للجمال. ندفن الأحباب نأسى، إنما نتحدى نحتذي وجه المحال. مذ بدأنا الشوط جوهرنا الحصى بالدم الغالي وفردسنا الرمال. وإلى أين عرفنا المبتدى والمسافات كما ندري طوال. فقد عرفنا طريق الثورة لكننا لم نصل بعد. تلك الثورة الميلاد التي شكلت أهم منعطف في تاريخ اليمنيين في ليلة 26 من سبتمبر، حين وقفت اليمن على مشارف الحرية في واحدة من أنبل ثورات الشعوب. كان البردوني يرسخها في وجدان اليمنيين ويرويها تاريخا لا يمحي. أفقنا على فجر يوم صبي، فيا ضحوات المنى أطربي، أتدرين يا شمس ماذا جرى؟ سلبنا الدجى فجرنا المختبي. 70 عاما عاشها البردوني روحا حرة متمردة، ومحاربا شرسا منتصرا لقيمه. فعاد الحكام ولكنه انتصر لوطنه، وظل بوصلة الانتماء الجمهوري والوطني بفرادة شعره وفكره الذي خلف للأجيال من بعده في التاريخ والفكر السياسي والنقد الثقافي رصيدا قل نظيره. وظل ذلك اليمني العاثر بعينيه المطفأتين وقلبه الرائي هماً مستداماً في مخياله الشعري. عرفته يمنياً، في تلفته خوف وعيناه تاريخ من الرمد، من خضرة القاتف عينيه أسئلة، صفر تبوح كعود النصف متقدي. رأيت نخل المكلى في ملامحه، شميت عنب الحشى في جيده الغيدي. من أين يبني ولا يرنو وأسأله، أدن قليلا صباح الخير يا ولدي. ضممته ملء صدري، إنه وطني يبقى اشتياقي، وذوب الآن يا كبدي. كان للبردوني خصوصية وفرادة بالغتان، فقد استطاع خلق وعي وطني وثاب، واستمر متعاليا على المناطقية والمذهبية والتخلف والطغيان بشكل اتساقي لا انفصام فيه ولا مراء، ليمضي متوحدا بالأرض ترابها وجبالها، يعيد بأحلامه تشكيل خارطة البلاد وكفاح شعب شاطره الإيمان بالحرية. نحن هذه الأرض فيها نلتضي، وهي فينا عنفوان واقتتال، من روابي لحمنا هذه الربا
من رباء أعظمنا هذه الجبال. الشاعر القادم من أرض بلقيس فكانت قصائده برحابتها وطنا لليمن الكبير الذي لم يكن ليشبه شيئا إلا حب هذا الشاعر وحلمه، وهو ينسج من فضاء الدهشة نصه من أرض بلقيس بإشراقات لا مثيل لها. من أرض بلقيس هذا اللحن والوتر، من جوها هذه الأنسام والسحر، من صدرها هذه الآهات، من فمها هذه اللحون، ومن تاريخها الذكر، من السعيدة هذه الأغنيات، ومن ظلالها هذه الأطياف والصور. أطيافها حول مسرى خاطري زمر، من الترانيم تجدو حولها زمر، من خاطر اليمن الخضراء وموجتها هذه الأغاريد والأصداء والفكر.